بسم الله بديت وعلى النبي صليت، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كما دائما كما العادة، نتمنى ان شاء الله يلحقكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، في صحة جيدة باذن الله. روتين اليوم يلا معايا كما راكم تشوفوا، زهاج العروسة، كل شيء بالبركة. ربي يسخر لكاع البنيات والوليدات اللي داروا العرس في هاد الايام اللي فاتوا واللي جايين تاني باذن الله. كما راكم تشوفوا وريتكم زهاج بنتي وديتكم هكا للمعسلات والحلويات والقاطويات، والله الله الخير اللي داره رب العالمين. كما كنتم تشوفوا الحقيقة هذا القاطو بلغ سلامي العزيز والكبير الفاتحة نسيبتي، ربي يحفظها ويخليها، ونقولها حبيبتي ربي يحفظك على هاد القاطويات، ما شاء الله عليك، صنعوا عليها الكلام، يعني قاطو الله الله بالشنا والطبع، ربي يحفظها. وهذا هو القاطو اللي ديناه معانا، ديتها انا مع بنتي كي مشيت معاها اكيد، ودرنا العرس باذن الله سبحانه وتعالى. وكما راكم تشوفوا راني شاركت معكم هكا بوخفيف هذا الفيديو الاول، الجزء الاول من الفيديو، من فيديو العرس كما راكم تشوفوا معايا وتتبعوا ان شاء الله. وباختصار حاولت نختصر لكم الشيء المفيد. المهم هادو هما les plats تاعنا اللي درناهم، سقمناهم وعدلناهم وديناهم معانا، واكيد بصحتهم اللي كلاو والصحة والراحة. اما هنا ال cortège كان وصل كما راكم تشوفوا، وضيفاتنا جاونا والف الف مرحبا بهم. هنا ال cortège c'est bon، كانوا كيما نقولوا حنايا كيفاش يقولوا يقاروا في الواطع كيما يقولوا، وباش يطلعوا اكيد يتغدوا ديك الغدوه الخفيفة. ومن بعد تاني اكيد سهلنا في الطريق وطريق السلامة للجميع. المهم بغيت نطلع على بناتي وخواتاتي وحباباتي وكاع اللي راهم يتبعوا فيا، وسمحوا لي على التاخير، كانت عندي ظروف شوية، كنت لاتية مانيش هانيه، والحمد لله على السلامة. انا خليتكم مع شوية مع هذا الطراطق والزغاريت والى اخره. المهم هذه هي وضعنا هذا نتاع العرس، هذا ونتاع النهار اللي سبق ليلة العرس كما نقولوا حنا، كنا déjà مشينا بيومين من والله ما على بالي. المهم هذه هي، وهنا كنا قلعنا بالصحة والراحة ووصلنا بخير وما خصنا حتى خير، وحتى الشوافرة كاع اللي كانوا ما شاء الله عليهم، يعطيهم الصحة وربي يحفظهم ويحميهم تاني من السفر. شوية إن شاء الله من بعد الحس ما تنسوناش j'aime الاهل والاحباب و les commentaires شابين كيما نتوما. اما هنا كنا قارينا في ال station، ريحنا شوية والحق تاني ما خصنا حتى خير، تهلاو فينا، هذا ما بارد هذا jus هذا كنا هنا بعد ما وصلت عند نسيبتي ربي يحفظها ويخليها ونقولها ربي يكبر بيك كما كبرتي بينا وفرحوا بينا، ربي يحفظهم كاع اللي كانوا هنا، وسلامي ليهم كاع كيف ما داروا، بالبنات بالحاجات بالكبيرات بالصغيرات، ربي يخليكم ويحفظكم، ما خصنا حتى خير كما راكم تشوفوا. وريحنا هنا تبارك الله، كنا حطينا قشنا وصويلحاتنا. اما هنا كان من بعد ما مشيت ولا مشينا للدار اللي كنا قاعدين فيها وجانا العشاء كما راكم تشوفوا تبارك الله وصلاة النبي، هاد الجفنه تاع الطعام بخضرتها ولحمها وتبارك الله، الله يجعلها نعمه دائمة علينا وعلى الجميع. المهم هذا الفيديو ان شاء الله يكون خفيف ظريف عليكم، برك بغيت نطلع على بناتي وحباباتي ونفكركم بيا وما تنسونيش، وشهيتكم في الجنة، وتسنوا الفيديو الجاي باذن الله. تهلاو في رواحكم، مع السلامة.